السلام عليكم عمي رشيد، كي راك داير؟ لاباس غاية؟ كاين عمي تبون وعمي رشيد. عمي رشيد، اسمح لي تعبناك معانا، والله كل خطرة نسقسيك وكاع. اش بغيت نقول لك عمي رشيد؟ المهم اليوم واحد الليلة كاع وحدها، والله غير تعبت بالبزاف. jamais ركبت هذا ال faïence 1 mètre 20 60 وغبني غبني كاع بالبزاف. هي كاع النهار ركبت 10 حبات، مانيش عارف لاني مركب بزاف ولا شويه. انا هادو les plisses لاني مركبهم قعدت غير ركب، مانيش عارف لاني مركبهم نيشان ولا لا. شبغيت نسقسيك، قعدوا يتقطعوا لي، قعدت كي نزير عليهم بال pince هي يتقطعوا لي، هي مانيش عارف شنو المشكل. بغيتك تخبرني شنو هو المشكل. وديك تاع البريزا قعرت لي غايه، وهذه تاع ال mélangeur قعرت لي غايه. عمي رشيد الله يحفظك، هادو les ventouses جدد قعدت نركبهم في ال 1 mètre 20 60 وقعدوا يطيحوا، والله ما عرفت علاه. تخيل رد لي اليوم الخبر باش ندير لهم كاش عفسه، لخاطرش خدمت بيهم غير زوج حبات ومن بعد قعدوا يزجوا يطيحوا. اعطيني الجواب باش ندير لهم ولا نموديفيهم ولا مانيش عارف، لاخاطش دوك الحبات اللي باقيين كاع ركبتهم بليدي هادو، والله لا كاع ركبتهم بليدي. المهم راني خدمت بهادو اللي بعتهم لي سي ماكرو بيكولان، ها هو النواظر تاع تي ماكروطا الكريك، ها هو تاع اللايزر، ها هو ال disque تاع débarbeuse. إيه بغيت نقول لك على تاع ال coupe 45، إيه غير الحبة الاولى ما عرفتش قعدت نرجف خرجتها faux، هما الحبات الاخرين ça y est ريقلتهم غاية تاع ال coupe 45 بهذا ال disque ما قعدتش نرجف. ال vibreur هذا كوغي زدت 700 الف وجبت هذاك الهونيس برو هذاك اللي فيه زوج بطاريات، هذا عيان كاع بالبزاف، ما ساعدنيش كاع في الخدمه، ماهش كاع مجهد، بصح معليش نسلك بيه، ما عنديش quantité كبيره. ال pince هذاك. المهم رد لي الخبر حنبوك على les ventouses الله يحفظك عمي رشيد، هادو قعدوا يطيحوا لي في الحبة ما عرفتش علاه. هيا الله يحفظك عمي رشيد، بارك الله فيك خويا.